السلام عليكم. احنا مجموعة HBH الملا ترويج ساعات فيترينوكس، وهي من الساعات السويسرية المشهورة. وفينيجر، ساعات فينيجر هي من ضمن الساعات السويسرية المتداولة بين الزبائن والمشترين، وهي ساعات ذا متانة، وخصوصا الفيكتورينوكس وتحت مسمى ايضا سويس ارمي، وهي ساعات قيمة جدا وتتحمل الصدمات، فيها منها الاوتوماتيك ومنها البطاريات، وهي ساعة يعني ظهرت من فترة طويلة يعني، ومعروفة يعني في متانتها. وشكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. VVF شوبجيت لخدمات التسويق الإلكتروني والمتاجر الإلكترونية. اليوم عندنا إيفنت تجمع مع شركاء. أهلا وسهلا. Bismillahirrahmanirrahim. On behalf of VPF Shopgate, it's a privilege that Mr. Ali Hassan Al-Jafari and Mr. Umar Al-Umari is with us. We are very happy for this ceremony today, and you can see a lot of noise here, a lot of motorbike are here. We welcome all of them, and we hope that VPF Shopgate will play a key role in promoting such kind of events. Thank you.